J'apporte ma voiture au garage. J'emporte ma voiture au garage. J'amène ma voiture au garage. J'emmène ma voiture au garage. إذن أي هذه الجمل صحيحة؟ لتتعرفوا بأنفسكم على ذلك تابعوا معي الفيديو للأخير. إذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت تتعلم على يد أستاذة خبرتها في التدريس تبدأ منذ سنة 1999 من خلال قناة Venez apprendre avec لبنى لتعليم اللغة الفرنسية من البداية إلى الاحتراف. اليوم سوف نتعرف على أفعال تستعمل بكثرة في الحياة اليومية ويصعب التمييز بينها حتى بالنسبة للأشخاص الذين لهم مستوى متقدم في الفرنسية، ألا وهي amener, emmener, apporter, emporter. إن شاء الله بعد مشاهدتكم لهذا الفيديو سيختفي عندكم هذا المشكل نهائيا. ورجاء لأي شخص يرى أن هذه القناة قد تكون فيها معلومات مفيدة لأشخاص يرغبون في تعلم اللغة الفرنسية، رجاء لا تجعلوها تتوقف عندكم وساعدوا غيركم أن يصلوا إليها. شاركوها مع أصدقائكم في مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تويتر إلى آخره. فقد قال رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. إذن لنبدأ على بركة الله. أريد منكم بعض التركيز لأنه في الأخير سأعطيكم تمرينا لتتحققوا من مدى فهمكم لهذا الدرس. إذن بصفة عامة الفعلان amener وemmener نستعملهما مع كائن حي، يعني الأشخاص والحيوان. أما الفعلان apporter وemporter نستعملها مع الجماد، مع الأشياء. إلا أن معرفة هذا الأمر لا يكفي، فقط يحل جزءا من المشكل، لأن هذا لن يساعدكم على أن تفرقوا مثلا بين amener وemmener وبين apporter وemporter. لنأخذ مثالا: Il m'amène au restaurant. Il m'emmène au restaurant. إذن أيهما أصح؟ الجملتان صحيحتان، لكنك لا تقول الشيء نفسه، يعني أن معنى الجملتين مختلف. دعونا نرى كيف. أولا الفعلان amener وemmener كلاهما يتكونان في الأصل من الفعل mener، والذي يعني يسوق، ينقل، يقود كائن حي سواء إنسان أو حيوان. إلا أن هذا لا يكفي لنفرق بينهما، ولكي لا أطيل عليكم أكثر نأخذ مثالا آخر: J'amène mes enfants au cinéma. عندما نستعمل le verbe amener هذا يعني أنك رافقت الأولاد إلى السينما وتركتهم هناك وذهبت. في حين إذا قلت j'emmène mes enfants au cinéma هذا يعني أنك خرجت مع أولادك إلى السينما وبقيت معهم لمشاهدة الفيلم. لنعود إلى الجملتين السابقتين: Il m'amène au restaurant. Il m'emmène au restaurant. إذن الجملة الأولى تعني أنه رافقني إلى المطعم وتركني وذهب، في حين أن الجملة الثانية تعني أنه رافقني إلى المطعم وبقي معي. ملاحظة: إذا سمعت أحدهم يقول j'amène mon sac أو j'emmène mon manteau فهذا خطأ شائع لا ينبغي الوقوع فيه، لأن amener وemmener لا تستعمل للحديث عن شيء ما، فقط عن كائن حي. الآن apporter وemporter كلا الفعلين مأخوذان من الفعل porter الذي يعني حمل، أحضر، رفع إلى آخره. هذا يعني أن هذين الفعلين apporter وemporter يمكنك استعمالهما عندما تستطيع أخذ شيء ما في يديك أو بين ذراعيك، ولكن كيف ستفرق بينهما؟ هذا يتوقف على ما ستفعله بهذا الشيء. هل ستأخذه أو تحمله لتضعه في مكان ما أو ستبقيه معك؟ لنأخذ مثالا: Il apporte le crayon à son ami. هذه الجملة تعني أنه أخذ قلم الرصاص، اتجه به إلى صديقه ليعطيه إياه ويتركه عنده. الآن لاحظوا معي le verbe emporter. Fatine a emporté la valise pour partir à Agadir. يعني أن فاتن حملت معها حقيبتها لتسافر إلى أغادير، أي أن فاتن حملت حقيبتها، بقيت معها، أخذتها معها. ملاحظة هامة: هناك بعض الأشياء التي لا يمكن حملها أو أخذها بين يديك، بين ذراعيك، لذلك لا نستطيع أن نستعمل معها apporter أو emporter. لنأخذ مثلا سيارة la voiture، لا يمكننا أن نقول
j'apporte ma voiture au garage أو j'emporte ma voiture au garage. لأنه هل سبق لك أن رأيت شخصا يحمل سيارته بين يديه إلى المرآب؟ هذا لا يعقل. لذا في هذه الحالة سنستعمل le verbe amener كما لو أننا نرافق السيارة إلى المرآب ونتركها هناك، وسنقول j'amène ma voiture au garage. وبهذا نكون قد أجبنا عن السؤال الذي طرحناه أول الحلقة. الآن سأعطيكم بعض الجمل لتتحققوا من مدى فهمكم لمعنى كل هذه الأفعال وتختاروا بينها، أي هل ستستعملون amener, emmener, apporter أو emporter. الجملة الأولى Je n'ai pas fini mon dessert. Je peux لم أكمل الحلوى، هل يمكنني أخذها معي؟ نعم، je n'ai pas fini mon dessert. Je peux l'emporter. الجملة الثانية Ce matin, tu les enfants à l'école. هل سترافق الأطفال إلى المدرسة هذا الصباح؟ نعم Ce matin, tu amènes les enfants à l'école. الآن الجملة الثالثة Je te avec moi ou tu préfères y aller tout seul. هل آخذك معي أو تفضل الذهاب بمفردك؟ نعم Je t'emmène avec moi ou tu préfères y aller tout seul. الجملة الرابعة Le professeur a les copies de ses élèves chez lui pour les corriger. أخذ الأستاذ أوراق التلاميذ معه إلى المنزل لتصحيحها. نعم Le professeur a emporté les copies de ses élèves chez lui pour les corriger. الجملة الخامسة Il a ce livre pour me le montrer. أحضر هذا الكتاب ليريني إياه. نعم Il a apporté ce livre pour me le montrer. الجملة السادسة Allô, vous faites des plats à مرحبا، هل تعد الوجبات الجاهزة؟ نعم Allô, vous faites des plats à emporter. الجملة السابعة Je dois ma fille chez le médecin. يجب أن آخذ ابنتي إلى الطبيب. نعم Je dois emmener ma fille chez le médecin. الجملة الأخيرة Tu peux mes lunettes. Je les ai laissées sur la table. هل يمكنك أن تحضر لي نظارتي؟ تركتها على المائدة. نعم Tu peux m'apporter mes lunettes. Je les ai laissées sur la table. إلى هنا تنتهي الحلقة. اتركوا لي في التعليقات كم سؤالا استطعتم الإجابة عليه. أتمنى أن يكون الدرس واضحا كفاية. لا تنسوني من صالح دعائكم، وإلى حلقة أخرى بإذن الله.